Salam alaikum les amis, معكم كريبتو بالدارجة. اليوم جيت معكم بune vidéo un peu spéciale حيت لقيت que je fais un peu à l'arrache حيت لقيت واحد ال NFT في هاد Rarity Point Tools اللي هو واحد من tools باش تلقاو NFTs قبل من الناس الاخرين وتمنتوهم قبل ما يكونوا قبل ما يخرجوا. الوغ هاد ال NFT اللي بغيت نهضر لكم عليه هو هذا سميتو ميتال هيدز. عنده المينيموم غاز بلوتو المينيموم باش تمنته هو 0.1 ايت. ولا دخلنا شفنا ميتال هيدز في تويتر ديالهم غادي نلقاو بان عندهم اون كوميونيتي بلوتو اكتيف. هما عندهم 4888 لحنينا 4888 يونيك ميتال هيدز. تقدر كو غيكونوا منهم غير 488 عمرهم ما غادي يكونوا اكثر منهم. وإلا شفنا هنا في هاد تويتر ديالهم كيبينوا لنا مجموعه من هاد الميتال هيدز ديالهم. ويلا ندوزو لا فيديو. كيما وريتكم توتالور عندكم هاد ميتال هيدز اللي البريسيل ديالو بدا اليوم اللي هو سامدي 13 نوفمبر بلوتو 2021 وغادي يبقى حتى الغدا مع الجوج ديال العشيه حتى ديمانش نهار الحد مع 14 ولا مع الجوج ديال العشيه. ندخلوا السيت ديالهم نشوفوا السيت ديالهم ريفيو. ها نتوما كتشوفوا عندكم انيشياليزيشن. عندكم دابا هما سي اون كوليكسيون ديال NFTs اللي هايبر رياليستيك وكما كتشوفوهم هنايا لي ديتاي ديالهم ils sont incroyables. هنا كيهضروا لك على شويه على ليستوار ديال هاد ال NFTs. Eternal City is endless كيقول لك بان كاين حرب بين بزاف ديال لي غونغ وكما غادي تشوفوها ابري هاد لي غونغ هما اللي يسخون في هاد ال NFTs. عندك فايبر غانغ هما اللي دايرين بحال هكا، دي انكلين هما اللي دايرين بحال هكا وغيكونوا منهم بزاف على حسب لاغارتي ديالهم وعلى حسب ديسباتشينغ ديالهم وعلى حسب كيفاش غادي يخرجوا. وكاين انا الكلان اللي يعجبني هو الاشي كاغا كلان. There's a few who can match the resources hold ما كرهتش يكون عندي. وكاين ان سانكيام كلان اللي غادي يكون بايني بان هادو باداس كيبانوا لكم بانهم باداس ان بو سورت دو ميشون الا بغيتو تكاليفيوهم بهاد السميه هادي. وكاين ان سانكيام اللي مازال ما خرج. الو عندهم في الرود ماب ديالهم الوايت ليست members will have 20 hours to mint هو اليوم. و balance supply of the total will be available for the sale to the public. The reveal will happen à partir du 14 novembre. À partir du 14 novembre, le public pourra faire هاد ديال سيل ديال 24 ساعة. Le 14 décembre, les 4888 metal heads اللي غادي يكونوا مهولدين غيكون عندهم اون انفلونس على كيفاش وفين غادي يمشي هاد ميتال هيد هذا وفين غيمشي هاد لونيفير ديالهم. و غيتري وارداو ب 112 سبيشال دروب سيتادير كو غادي تاير دروبا لهم واحد 112 NFTs ما عارفينش شنو غتكون لا فالور ديالهم، ما عارفينش كيفاش شنو هما وشنو غادي يكونوا و لي فيوتشر بلان ديالهم وشنو غيديروا في المستقبل. عندهم ميتال هيدز فيرجن 2 NFT airdrops. غيديروا ميتال هيدز كوميك، غيديروا اون سكون ابل ميرش ولا اون مارك، وغيديروا اون سيري انيمي. من بعد هنايا دايرين اون سانكيام ايتاب اللي هو سورمون غادي يكون جيم حيت هما سي دي كاركتير اللي هما ديزايني فول بودي ديالهم ديزايني. انت غيكون عندك لو بوتونسيال انك تشريهم كاملين و peut-être في الفيتور يتستعملوا في ان جو ولا شي حاجه.
الوغ ندخلو الاوبن سي. اوبن سي ديجا الناس اللي بداو كيشريو هاد ميتال هيدز هادو عندنا 280 اونرز اللي داخلين من الوايت ليست، عندنا 458 ايتمز اللي محطوطين، وعندنا الفلور برايس اللي هو 0.15 ايثيروم اللي هو 0.05 من اكثر من البرايس باش كيتمنتل ديال 0.1 اللي شفناه هنايا في rarity.tools. الوغ هاد ميتال هيدز نرجعو بلوتو للسيت. عندنا هنايا الجارولز دي اس ان جي اللي هو كيسمي راسو سوبريم اركيتكت، هو اللي سي لان ديال لي كونسيفور ديال هاد الكاركترز هادو، ونشوفوا عنده واحد الباك جراوند كبير في الكونسيبسيون ديال الجيمز جيمز كاركترز و عنده بزاف ديال لي بروجي هنا كما كتشوفوا هنا في ارتست ستيشن. لي بروجي كاملين ديالو كيبانوا بلا غي لو دوغري دو رياليزم ديالهم وشحال كيبانوا مزيانين. هنايا عندنا ميتال هيد هذا 0.15، عندنا ام جي اس. المهم هادو سي الارتيست شنو عنده كوم اكسبيريونس وشنو ديجا دار، c'est-à-dire que l'art ديالو qui va nous proposer en tant qu'NFT عنده واحد القيمه وعنده واحد لا فالور اللي هي ما غاديش تلقاها اوتر بار. ندخلوا لاشين يوتيوب ديالو. لاشين يوتيوب ديالو هنا كيورينا كيفاش ديروا نتوما كاركتر مايك اندرو ريمبرين ليجند توتوريال هيد هاك توتوريال. هو c'est-à-dire c'est un concepteur 3D qui قاد des personnages ou des caractères 3D, ce qui peut laisser croire هنايا هذا كيت ديال ميتال هيد فيغورين اللي تعطاو لي ممبر الاولى اللي كانوا في الوايت ليست ديال هذا ميتال هيد في الديسكورد ديالهم. وإلا دخلنا شفنا هادو لي زوتر اللي معاهم، شفنا انستغرام ديال هذا اللي معاه فيجن ويز جريم هول. عندي انترنت شويه ثقيله دوكو ما كتخرجش دغيا. المهم سوني با غراف. غادي نشوفوا منين يخرج لنا شنو هو لو ها هو Grim Lords 0.05 كيبينا لي لو travail artistique ديالو sur Instagram. ما عندوش بزاف ديال لي زابوني، ولكن كيبينا شنو هما لي différents artwork ديالو، وكيبين بان سي اون فري سي زعما سي ناس اللي كي سون كاليفي باش يديروا هادشي اللي كيديروا دابا ديجيتال. المهم هادو سي التيم اللي كاينه بيناتهم. الوغ باش تمينتيو هذا خصكم تدخلوا المينت، وغادي يبان لكم بحال هكا initialization connect with metamask. نورمالمون خصو يكون عندكم metamask. باش تكون عندكم metamask خصكم تيليشارجي واحد ليكستنسيون ديال metamask اللي غادي تبدا تكون عندكم بحال هكا اكستنسيون و bienvenue dans metamask beta votre sécurité identité. كديماريو كتكريو ان بورتفوي، ولا الا كان عندكم ديجا واحد كتامبورتيوه كتكريو ان بورتفوي وكيعطيوكم واحد سيد فريز اللي ما خصكم تقيدوها عندكم وعمرها ما خصها تلفكم، حيت هي اللي غادي تستعملوها باش تمينتيو هاد ال NFT هذا ولا اي NFT بغيتو تمينتيوه. غادي تدخلوا وغادي ديروا كونيكت ونورمالمون غادي تمينتا لكم. و غندير لكم في اون اوتر فيديو غادي تجي توتالور. خصو بعدا الميتا ماسك تفكرت بان الميتا ماسك ديالكم خصو يكون عندكم فيه ليثيروم، وباش تشريو ليثيروم نورمالمون خصو يكون عندكم ان كونت باينانس ولا ان اوت كونت في ان decentralized exchange. و الا بغيتو تعرفوا كيفاش ديروا تشريو ليثيروم
lien en haut dans la description كيفاش تشريو شراء العملات الرقميه. غندخلوا لباينانس وكيفاش غادي نديروه. عندي هنايا شويه ديال ليثيروم بغيت نترانسفيريه، غادي ندير روتري هنايا في الكونت ديالي ديال باينانس، غادي ندير روتري وغادي نمشي وغادي نختار الكوين ديالي اللي هو ليثيروم اللي باغي. و الا بغيتو هنايا كاينين بزاف ديال التوتوريال فيديو باش ديروه. غادي نديرو كارنيت ادريس حيت انا ديجا عندي لادريس ديالي اللي مصيفط ليها، ولا غنديرو نوفيل ادريس وغتدخلوا لادريس ديالكم اللي غتخرج لكم في ميتا ماسك. غتهزوها وغادي تكوبيوها وغتختاروا الريزو ديالكم اللي غادي تستعملوا فيه هاد لا ترانزاكسيون ديالكم اللي هو نورمالمون غادي يكون ERC20 حيت ميتا ماسك حتى هو ERC20. Alors c'est tout pour la vidéo ديال Metal Heads pre-sale واللي عندكم اللي عطيتكم des informations عليها. وإلا بغيتو plus d'informations n'hésitez pas à balancer des commentaires de commenter sur la vidéo شكون هو احسن جانج عجبكم وشنو هما التوقعات اللي كتوقعوا من هاد ميتال هيدز، واش غادي دير اكثر من هاد لي بري ديالها ديال 0.15 0.24 كما كتشوفوا هنا الناس حاطينها 0.25، كاين الناس اللي حاطينها ب 0.333 حسب 0.34 0.6 0.7 كاين اللي واصلها 1.3 ايثيروم. المهم خليو دي كومونتير ولا كنتو تعلمتوا شي حاجه جديده وعجبتكم هاد لا فيديو نيزيتي با ضغطوا على الزر ديال اللايك وتاكسبلوزيوه فرقعوه بغيتكم تفرقعوه وابوناو لاشين بيان سور باش تسبورتيوني وتسبورتيو الخدمه ديالي والكونتنت ديالي باش تشجعوني انني ندير اكثر ديال لي فيديو في هذا لو سونس هذا وانني نبارطاجي معكم لي زانفورماسيون ديالكم باش تكبر لا كوميونيتي ديالنا ونكبروا كاملين جميع. يلا نقول لكم باي باي بور لا بروشين فيديو. وإلا بغيتو حتى نتوما تشريو دي كريبتو faites en sorte de cliquer sur le lien dans la description باش تقيدوا في باينانس puisque vous aurez 10% de promotion على les achats ou les frais de transaction ديالكم. Merci d'avoir regardé la vidéo وموعدنا ان شاء الله la prochaine fois pour une prochaine vidéo sur les crypto-monnaies. Au revoir.